السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحن أمام كلمة حق يا أخواني. أنا رحت الجوازات والله موقف يقشعر لها البدن، موقف كذا محزن مفرح، فيه النخوة فيه الشهامة، اجتمعت بآن واحد. في حرمة مسنة كبيرة يمكن يافعية تابع على جوازي وابنها ومعهم طفل، مع الزحمة وذي يمكن ضيعت الشنطة حقها، وقدها بالشارع ذكرت دورت الشنطة خبطت ما فيش. المهم جلست تفرح تفحر تصيح بتقول ويش بيقول لنا أبوك. لما أنا جيت وقد في زحمة لما إيش اللي حصل؟ قال واحد كذا شفت الحرمة اليافعية المسكينة ضيعت الشنطة ومعها فلوس داخلها، وقال مسكينة جالسة مقهورة. والله يا اخواني يجعل الحريم من هناك من بعيد كذا من جانبها يتفرقون عليها، وتجي عائله من اخواننا من ابناء الشمال. والله يا اخواني موقف انا اعتبره يعني بقمه النخوه والشهامه والكرم والجو. ايش اقول لكم؟ والله موقف اشعر له بدني ذيك اللحظه. قالت ما بش يمي ما بش تبكي. قال ضيعت الشنطه ب 1800 ريال سعودي. تفرقت لعند زوجها قالت محمد مكني، يناولها كيس كذا. والله يا اخواني تخرج 3000 سعودي وتطرحها بيد الحرمه هذه اليافعيه و100,000 ريال يمني. قال والله بنش بزها. اقسم لكم بالله انا جسمي تقشعر من ذا الموقف. اخواني في نخوه، في كرم، في احساس. شوفوا السياسه هذه لا تلخبطنا، لا تخلينا نسب عباد الله ونسب للناس. شوفوا احنا لازم نحترم الاخرين. شوفوا هذا موقف امانه، اقسم لكم بالله موقف عائله من ابناء الشمال مع عائله يافعيه. والله مدت لها 3000 ريال سعودي و100,000 ريال يمني، وهي ضيعت 1800 سعودي، جابت لها 3000 وسلمت على راسها وراحت. الحرمه ما قالت والله حلفت بنش بزها. هذا بالكلام ذاك الصنعاني. اقسم لكم بالله يا اخواني انا اوجه سلامي يعني واحترامي وتحياتي وشكري لهذه العائله اينما كانت. ويعني انا احس ان النخوه والشهامه والكرم اصيل بالناس، ويجب ان يفهم ابناء يافع ان لا نتهور بالسب نغلط على عباد الله. خلافات السياسيه نخليها جانبا، ولكن المواقف الاخويه مواقف الشهامه لازم تكون قيمنا موجودة، شهامتنا موجودة، وقبيلتنا موجودة، وكرمنا موجود. لا يمكن ينحرف مع الانحراف السياسي. ولكم تحياتي من الأعماق. الرغيب اليهري.